كانت الغرفة ضيقة ورطبة، والضوء الخافت من الشارع يتسلل عبر نافذة مكسورة. جلس كريم على الأرض يحدق في هاتفه الوحيد، الهاتف الذي لم يعد مجرد وسيلة اتصال بالنسبة له، كان نافذته الأخيرة على العالم. الإيجار متأخر، صاحب العمارة يهدده بالطرد، والعمل المؤقت الذي يحصل عليه بالكاد يكفي للطعام. في تلك الليلة اتخذ قراراً مؤلماً، سيبيع هاتفه الوحيد ليدفع الإيجار. كان يشعر أنه يبيع آخر خيط يربطه بالأمل. بعد أيام قليلة جلس كريم على مقعد خشبي في الحديقة العامة، بلا هاتف، بلا مال، بلا فكرة عن الغد. لكن عقله لم يتوقف عن التفكير. كلما نظر إلى المباني العالية حوله شعر بسؤال غريب يطارد رأسه: هؤلاء الذين يملكون هذه الأبراج هل كانوا مثلي يوما ما؟ في إحدى الليالي التقط من مكتبة قديمة كتابا عن الاستثمار وريادة الأعمال، كتابا ممزقا تفوح منه رائحة الغبار. قرأه كاملا في يومين وكأنه يشرب ماء بعد عطش طويل. أدرك أن ما يحتاجه ليس معجزة بل خطة، وأن البداية يمكن أن تكون أصغر مما يظن. بدأ كريم مشروعه الأول بما تبقى معه من بضع عملات. اشترى مشروبات باردة من المتجر وبدأ يبيعها في الشارع قرب محطة الحافلات. كانت البداية متواضعة، لكنه شعر لأول مرة أن وقته يتحول إلى مال، وأنه يملك زمام يومه. بعد أسابيع وفر مبلغا صغيرا فحوله إلى مشروع آخر أكبر قليلا، عربة قهوة متنقلة في نفس الشارع الذي باع فيه مشروباته سابقا. مع كل يوم كان يلاحظ شيئا مهما: الناس لا تشتري القهوة فقط، بل تشتري الابتسامة، الاهتمام، الشعور بأنها لحظة مميزة. بدأ يدون أفكاره في دفتر صغير عن تحسين الخدمة، اختيار المواقع المزدحمة، وتنظيم الأرباح. بعد عام أصبح لديه 3 عربات قهوة في 3 شوارع مختلفة، وقرر أن يخاطر بخطوة أكبر. استأجر محلا صغيرا وحوله إلى مقهى حقيقي. لم يكن أجمل مقهى في المدينة، لكنه كان ينبض بالحياة. صور على الجدران من رحلته، ومقاعد بسيطة لكنها دافئة، وابتسامة لا تفارق وجهه. الناس بدأت تلاحظ قصته، ووسائل التواصل الاجتماعي ساعدت في نشرها. الشاب الذي بدأ من لا شيء وباع هاتفه الوحيد ليعيش. بعد 5 سنوات أصبح يمتلك سلسلة مقاهي ناجحة تجذب السياح والسكان المحليين. وفي العام 7 قرر أن يحلم حلما أكبر من أي وقت مضى. وقف أمام قطعة أرض صغيرة في قلب المدينة، نفس المنطقة التي كان يجلس فيها على المقعد الخشبي بلا هاتف. اشترى الأرض بمدخراته واستدان جزءا آخر، وبدأ بناء مشروعه الأكبر، برج تجاري يحمل اسمه. مرت السنوات وكبر البرج كما كبرت قصته، وفي يوم الافتتاح وقف كريم أمام البرج اللامع وسط المدينة، يتذكر كل لحظة برد وجوع ودمعة في شقته القديمة. الصحفيون تجمعوا حوله وسأله أحدهم: لو عدنا إلى تلك الليلة التي بعت فيها هاتفك، ماذا كنت ستقول لنفسك القديمة؟ ابتسم كريم وقال بصوت ثابت: كنت سأقول له: لا تحزن، يوما ما لن تحتاج هاتفا لترى العالم، لأن العالم كله سيعرف قصته. وفي نهاية كلمته وجه رسالة لكل من يسمع: قصتي لم تبدأ من النجاح، بل من أصعب قرار في حياتي. إذا شعرت يوما أن كل الأبواب أغلقت، تذكر أن أصغر خطوة بإيمانك بنفسك يمكن أن تفتح لك مدينة كاملة. ومن نافذة مكتبه في أعلى البرج نظر إلى المقعد الخشبي القديم في الحديقة وابتسم، لأنه كان يعرف أن كل شيء بدأ من هناك. ليلة الافتتاح انتهت، لكن رحلة كريم لم تتوقف عند البرج. بعد أسابيع من النجاح والاحتفالات عاد إلى شقته القديمة في أطراف المدينة. فتح الباب الصدئ وشم رائحة الرطوبة نفسها التي كانت تلاذمه في أيام الفقر. جلس على الأرض في نفس المكان الذي جلس فيه يوم باع هاتفه وأغمض عينيه. في ذلك الصمت أدرك أن المال والأبراج لم تكن النهاية، بل مجرد بداية لحلم أكبر. قرر أن يحول قصته إلى طاقة أمل للآخرين. بدأ بإنشاء برنامج لدعم الشباب الذين يعانون كما عانى. منحة صغيرة، تدريب على التجارة والمشاريع الصغيرة، ودروس مجانية عن الذكاء المالي.
وفي أول يوم من البرنامج وقف أمام 30 شابا وشابة من أحياء فقيرة. نظر في أعينه ورأى صورته القديمة في كل واحد منهم. قال لهم جملة لم ينسها أحد: لو كنت أنا انتظرت المساعدة من العالم لكنت انتهيت على ذلك المقعد الخشبي للأبد. خلال 5 سنوات أخرى تغيرت حياة المئات بفضل برنامجه. شباب أصبحوا أصحاب مشاريع، وفتيات افتتحن متاجرهن الأولى، وعائذات خرجت من دائرة الفقر. وأصبحت قصة كريم ليست قصة شاب واحد، بل حركة كاملة تحمل رسالة. البداية الصغيرة تصنع المعجزات. وفي عامه 40 وقف كريم في الطابق الأخير من برجه، ينظر إلى المدينة التي لم تعد تخيفه بل أصبحت صديقته. وفي بث مباشر على قناته وجه رسالة مفتوحة لأي شخص يمر بلحظة يأس: ربما اليوم تبيع آخر ما تملك لتنجو، لكن غدا إذا تمسكت بأملك وعملت بيدك وعقلك سيأتي اليوم الذي تبني فيه برجك الخاص. الاختيار يبدأ الآن، ومن يختار البداية الصغيرة سيصل يوما إلى قمة مدينته. أغلق البث، تنفس بعمق ونظر إلى المقعد الخشبي من النافذة كما اعتاد، لكنه هذه المرة ابتسم بثقة أكبر من أي وقت مضى، لأنه عرف أن قصته أصبحت قصصا لآلاف غيره. كانت ليلة شتوية باردة، والسماء ملبدة بالغيوم الثقيلة التي تخفي القمر، كأنها تعكس هموم كريم التي أثقلت قلبه. جلس وحيدا في شقته الصغيرة المتهالكة، محاصرا بفواتير الإيجار والكهرباء ورسائل التحذير من صاحب العقار. كان هاتفه الوحيد آخر ما يربطه بالعالم الخارجي، آخر أداة تتيح له البحث عن عمل أو حتى التحدث مع صديق. لكن مع دقات الساعة الأخيرة في هذا اليوم القاسي اتخذ القرار الذي لم يتخيده يوما: باع هاتفه الوحيد ليدفع الإيجار. عندما أغلق باب محل الهواتف بعد أن ترك جهازه هناك شعر بالفراغ يبتلعه. لم يعد يملك وسيلة اتصال ولا حتى شعورا بالانتماء. لكن وسط هذا الانكسار شيء داخله كان ينبض: هذه ليست النهاية، ربما تكون البداية. الأيام التالية كانت أصعب من أن توصف. استيقظ كريم كل صباح على صوت المطر يتساقط فوق السقف المعدني. يبحث عن عمل بلا هاتف، بلا رسائل، بلا اتصالات. بدأ يمشي في الشوارع، يطرق أبواب المتاجر والمطاعم، لكن كل الأبواب كانت مغلقة بعبارة واحدة: نعتذر، لا وظائف. مرت أسابيع حتى وصل إلى لحظة حاسمة. كان جالسا على مقعد خشبي قديم أمام النهر الذي يقطع وسط المدينة، ينظر إلى المباني العالية التي تبدو كأنها عالم آخر بعيد المنال. قال لنفسه بصوت مرتجف: إما أن أبقى هكذا إلى الأبد أو أصنع طريقي بنفسي. في تلك الليلة دخل الإنترنت من مقهى عام صغير وبدأ يبحث عن أي فكرة مشروع يمكن أن يبدأها بلا رأس مال تقريبا. وجد إعلانا عن دورة تدريبية مجانية عن التجارة الإلكترونية وبيع المنتجات اليدوية. سجل في الدورة، جلس في الصف الأخير واستمع كأن حياته كلها تعتمد على كل كلمة. هناك ولدت الفكرة التي غيرت حياته: تحويل الأشياء البسيطة التي لا يراها الناس إلى منتجات مطلوبة على الإنترنت. بدأ كريم يجمع الزجاجات القديمة ويحولها إلى مصابيح يدوية. استعار هاتف صديقه لتصويرها وعرضها على الإنترنت. في البداية لم يشتري أحد، أسبوع كامل بلا أي عملية بيع. لكن في اليوم العاشر جاء أول طلب صغير: مصباح واحد بمبلغ بالكاد يكفي وجبة طعام. مع ذلك جلس كريم في غرفته المظلمة يبتسم وكأنه ربح $1,000,000. ذلك الشعور بالإمكانية غير كل شيء. ليال طويلة بلا نوم، أيام كاملة في الأسواق والمستودعات، وكل يوم يتعلم حيلة جديدة في التسويق أو التغليف أو التفاوض. بعد 3 أشهر كان يبيع 10 مصابيح في الأسبوع، وبعد 6 أشهر استأجر مخزنا صغيرا وبدأ يجلب شبابا من الحي لمساعدته. في السنة الثانية تحولت المصابيح إلى علامة تجارية معروفة على الإنترنت. ثم دخل عالم الأثاث الصغير والديكور، وبدأت الطلبات تأتي من مدن أخرى ثم من دول مجاورة. كريم لم يعد ذلك الشاب الذي باع هاتفه، بل أصبح رجلا يبيع منتجاته في معارض كبرى ويستقبل اتصالات من مستثمرين. وفي السنة الخامسة جاءت اللحظة التي لم يتخيلها يوما. اجتمع مع مستثمر ضخم عرض عليه شراء 40% من شركته بملايين الدولارات.
رفض كريم في البداية ثم فكر قليلا، وافق بشرط واحد: أن يبني معا أول برج للشركة في قلب المدينة ليكون رمزا للبداية التي حرجت من مقعد خشبي أمام النهر. بعد عامين من التخطيط والبناء وقف كريم أمام البرج الزجاجي اللامع الذي يحمل اسمه. دمعت عيناه وهو يتذكر تلك الليلة الباردة عندما باع هاتفه الوحيد. لكن القصة لم تتوقف عند المال أو الأبراج. قرر كريم أن يجعل البرج مقرا لمؤسسة تدعم الشباب مثله. بدأ برنامجا لتعليم الفقراء كيفية تحويل أبسط الأفكار إلى مشاريع حقيقية. المئات تخرجوا من برنامجه، والعشرات أصبحوا أصحاب شركات صغيرة ملهمة. وفي الذكرى العاشرة لبداية رحلته نظم كريم بثا مباشرا من أعلى طابق في برجه، والمدينة كلها تلمع من تحته. نظر في الكاميرا وقال بصوت مليء بالإصرار: إلى كل شخص يجلس الآن في غرفة باردة يظن أن النهاية اقتربت، اعلم أن اللحظة التي تبيع فيها آخر ما تملك قد تكون بداية قصتك. لا تنتظر أحدا ينقذك، اصنع طريقك بيدك، واليوم الذي تلمع فيه أضواء مدينتك تحت برجك الخاص سيأتي. أغلق البث وتنفس عميقا، وأدرك أن القصة التي بدأت بهاتف مفقود تحولت إلى حركة أمل لن تتوقف عن إلهام العالم. مرت سنوات منذ أن أصبح برج كريم معلما من معالم المدينة. البرج لم يعد مجرد مكتبا لشركة ناجحة، بل أصبح رمزا للأمل ولإمكانية النهوض من الصفر. لكن كان يشعر في داخله بشيء غريب. كلما وقف على أعلى طابق ينظر إلى الأفق شعر أن الحكاية لم تنتهي بعد. في إحدى الليالي الممطرة عاد كريم إلى شقته القديمة التي بدأ منها كل شيء. دخل الغرفة الضيقة التي كانت مأواه الوحيد في أيام اليأس، جلس على الأرض وأغمض عينيه، وشعر أن ذكريات تلك الأيام تتدفق كالنهر. البرودة، الوحدة، واللحظة التي باع فيها هاتفه الأخير. فتح عينيه وقال لنفسه بصوت مسموع: هناك كريم آخر يعيش الآن في غرفة مشابهة، لن أنتظر أن يأتي إليه. في اليوم التالي أعلن كريم عن برنامج جديد سماه مشروع الفرصة الثانية. الفكرة كانت جريئة ومختلفة: اختيار شباب من أكثر الأحياء فقرا وتوفير لهم السكن والتدريب ورأس المال الأول، على أن يعملوا معا لتأسيس مشاريع صغيرة تتحول إلى شركات حقيقية. بدأ المشروع ب10 شباب فقط، من بينهم شاب اسمه مروان كان يعيش حياة أسوأ مما عاشها كريم يوما، مديون، مطرود من الجامعة، ومطارد بالأحلام الضائعة. لكن كريم رأى فيه شيئا مختلفا: العناد نفسه الذي كان بداخله. في البداية كان التدريب قاسيا: استيقاظ قبل الفجر، تمارين على التخطيط، أيام كاملة في الشارع للتعرف على السوق واحتياجات الناس. كان مروان يفكر في الانسحاب أكثر من مرة، لكن كريم كان يبتسم ويقول: أعرف هذا الشعور، استمر فقط ليوم آخر. بعد 6 أشهر تحولت أفكار هؤلاء الشباب إلى منتجات حقيقية: مقاهي متنقلة في الشوارع، متاجر إلكترونية صغيرة، وأول تطبيق ذكي لخدمة الحي الشعبي الذي ولدوا فيه. وبعد عام واحد أحد هذه المشاريع حقق أرباحا كافية لتوظيف 50 شابا آخر من الحي نفسه. الإعلام بدأ يتحدث عن جيل كريم الجديد، والمدينة أصبحت مليئة بأمثلة حية لأشخاص كانوا بلا أمل وأصبحوا الآن قادة أعمال صغار يغيرون حياتهم وحياة عائلاتهم. وذات صباح مشرق كان كريم يقف أمام برج شركته يراقب الشباب يدخلون للعمل بابتسامات واسعة، وفجأة لمح صاحب محل الهواتف الذي اشترى منه أول هاتفا باعه يوما. اقترب الرجل وقال له ضاحكا: هل تذكرني؟ كنت أظنك انتهيت يوم بعت هاتفك، الآن لديك برج كامل. ضحك كريم وقال: أحيانا علينا أن نخسر آخر ما نملك لنربح كل شيء لاحقا. وبينما الشمس تشرق على المدينة شعر كريم أن قصة لم تعد قصته وحده، لقد أصبحت دعوة مفتوحة لكل شخص يشعر أنه عالق في الظلام، دعوة تقول: مهما سقطت هناك دائما فرصة لتبدأ من جديد. وفي اليوم الذي احتفل فيه بمرور 10 سنوات على إطلاق برنامجه، وقف كريم على منصة كبيرة أمام الآلاف من الشباب الذين ساعدهم مشروعه، ورفع يده وقال: إذا كنت تسمعني الآن وتشعر أن حياتك انتهت، اعلم أن اللحظة التي تبيع فيها آخر ما لديك قد تكون بداية أعظم قصة في حياتك. لا تنتظر المعجزة، كن أنت المعجزة. الجمهور وقف يصفق بحرارة.
وفي تلك اللحظة التفت كريم إلى السماء المليئة بالغيوم وقال بصوت خافت: شكراً لتلك الليلة الباردة، لأنها كانت بداية كل شيء. مرت سنوات أخرى، وأصبح اسم كريم ليس مجرد قصة رجل نجح من الصفر، بل أصبح حركة اجتماعية كاملة تغير حياة الأحياء الفقيرة وتحول المدن الصغيرة إلى مراكز إنتاج حقيقية. مشروع الفرصة الثانية توسع خارج المدينة، ثم إلى خارج الدولة، ثم إلى قارات أخرى. القصص بدأت تتكرر بشكل مذهل. شاب في أفريقيا باع دراجته القديمة ليبدأ مشروعاً صغيراً. فتاة في آسيا بدأت بتطبيق بسيط لخدمة جيرانها، ثم أصبحت شركتها تعمل في 3 دول. طفل من حي شعبي في أمريكا اللاتينية صنع أول منتج له بدعم من المشروع، وباعه عبر الإنترنت للعالم كله. وفي كل مرة يسمع كريم بهذه النجاحات كان يتذكر تلك الليلة التي جلس فيها في الغرفة الباردة بلا مال ولا هاتف. كل قصة نجاح جديدة كانت بالنسبة له انعكاساً لحكايته، وكأن العالم كله أصبح نسخة من رحلته القديمة. وذات يوم تلقى كريم رسالة إلكترونية بعنوان دعوة للتحدث أمام قادة العالم. لم يصدق عينيه، لقد تمت دعوته إلى الأمم المتحدة ليشارك قصته عن كيف يمكن لشخص واحد أن يغير حياة الملايين، ليس بالمال وحده بل بالإيمان بفكرة الفرصة الثانية. في اليوم الموعود جلس كريم أمام قادة ورؤساء دول وملايين يشاهدون البث المباشر. بدأ حديثه بصوت هادئ: قبل 20 عاماً كنت شاباً وحيداً لا أملك سوى غرفة ضيقة وديونا ثقيلة، وفي تلك الليلة اضطررت لبيع آخر شيء أملكه، هاتفي الوحيد. سادت القاعة لحظة صمت ثقيلة، ثم أكمل: اليوم أنا لا أملك مجرد شركة أو برجاً في وسط المدينة، أنا أملك شبكة من الأحلام التي تحققت حول العالم، لأنني يوماً ما قررت ألا أستسلم. انتهى الخطاب بعاصفة من التصفيق، وأصبح كريم حديث الإعلام العالمي، ليس لأنه أصبح غنياً فقط، بل لأنه حول قصة سقوطه الشخصي إلى باب يفتح الأمل للآخرين. لكن كريم لم يتوقف عند ذلك، عاد إلى مدينته القديمة، وقف أمام الغرفة التي بدأ منها كل شيء، ورسم على بابها لوحة كبيرة كتب عليها: هنا بدأت الحكاية، وهنا تبدأ كل الحكايات القادمة. ثم أعلن عن مشروع جديد، دعوة مفتوحة لكل شخص تسمح لأي شاب أو فتاة في أي مكان من العالم بالتقديم للحصول على فرصة حقيقية لتغيير حياتهم، حتى لو لم يملكوا أي شيء سوى الإصرار على المحاولة مرة أخرى. وفي آخر مشهد من قصته كان كريم يقف على سطح برجه في وسط المدينة، ينظر إلى الأضواء الممتدة ويرسل رسالة مصورة قصيرة إلى كل من يشاهد قصته: إذا شعرت يوما أن كل الأبواب أغلقت في وجهك، تذكر هذه القصة، وبدلا من انتظار الفرصة اصنعها أنت من قلب أصعب لحظات حياتك. ثم ابتسم وأضاف: أحيانا خسارة آخر ما نملك هي بداية كل ما نحلم به. وفي النهاية، إذا أعجبتك القصة لا تنسي تعليقك على الفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس كي يصلك كل قصة جديدة هنا.